السلام عليكم، مرحبا بكم. مرحبا بك سي سيف. لاباس؟ عودة sport. عودة. السلام عليكم. Version N هذه ولا شنو؟ لا لا، هذه خويا version normale. Normale. وش بيه calandre ولات هكا خويا؟ Donc احنا عملنا قبل الفيديو تاع ال i20 وقت اول ما جات. هي بيدا la même génération. Génération، mais قبل ال restylage. Exactement. هنا جرى un restylage اللي هو تنفسروا، هو كما قال subtil ياسر، معناها لازم تثبت بالكدا باش تعرف. اما حاجة الباهيه اللي هو en fait توا مشاو في l'identité كيما سانتا في جديدة اللي تنجموا تشوفوها في الصالون تاع جنيف وقت حكينا عليها زاده. هنا الجديد بالحق هو ال bouclier الكل تبدل. En fait les optiques قعدوا هما بيدهم، اما هنا ال bouclier تبدل ولا في ال forme هذيا. اللي هي حتى les petits motifs هذوكم اللي عملوهم. Exactement، تاع l'effet 3D. Voilà، فهمتوا، فيهم partie ات مسكرين و partie ات محلولين. هذيك pour information، donc لل refroidissement ما نجمش يكون كله محلول على خاطر يولي difficile à contrôler par rapport لل refroidissement، par rapport لل radiateur، خاطر يولي بارد برشا. يسكروا partie ات، voilà. En plus هنا ثم la barre de Voilà، نشوفوا هكا في jour هكا. احنا en plus حضرتك on profite من ال i20 restylée باش تنجموا عندكم ال i20 en 3 parties، خاطر l'essai القديم كان en deux parties وكان مخلوض. En plus وقتها كنا مازلنا مخلوضين. هو en fait كان en une seule partie مقسوم على deux fois. هكا هو. Donc عاملين هنا l'effet كانه aérien، معناها مقسوم هنا يقف، وهوني عاملين des aérations اللي هما يمشيو للعجالي pour refroidir aérodynamiquement، ça accentue ال côté نتاعها اللي هو معناها dynamiquement تحسنت. هنا نشوفوا les jantes زاد، اول مرة نحكيو على les jantes. عرفتك. خاطر ذكرونا بحاجه، انتم قولوا لنا. شنو هي ال marque اللي عندها jantes تشبهوا لك؟ يشبهوا هذوما على الاخر، surtout À part هيونداي بالطبيعه. À part هيونداي اللي بال contraste هكا، معناها gris و deux tons de gris. وال géométrie زاد. اما حبوا تشبه شوي. اما حبوا يبدلوا شوية ال géométrie. مش خليهم هكا، عرفت les temps morts نعملوا zoom عليهم، هاي zoom على jantes، voilà، عطيونا شكون يشبهوا. Mais ça n'empêche هنا توا à part الشبيهة وكل هنا، خاطر l'activité نتاع الشبيهة هذيك احنا ما نحبوهاش برشا. باش نشوفوا هنا عندك حاجة اللي عند ال i20 هي la partie les montants كيفاش مدهونين. ورينا les montants. Déjà كانت حتى في l'ancienne génération كانت نفس الحاجه، اما هنا اللي يعجبني برشا في les réalisations coréennes بالحق هو هذوما les pare-boue تيلانين والقدامين اللي يخليو ديما معناها كل ال tache. يجي يرجع لنا للتيلاني، خاطر هنا il faut voir ال restylage شنو عمل. Voilà، جديد surtout التالي يظهر عندك ساعة ضوات جدد complètement، ما عادش كان باش ما يبداش contre-jour. ونحك l'effet قبل كان ظاهر برشا هذا كيفاش هابط. هنا وقت اللي عملوا ال dessin هذايا اللي هو بامبوبه، بامبوبه راهو halogène. Halogène، ماهوش halogène، مش LED. ماهوش LED. Voilà، هاكا نشوفوها d'ailleurs، هي تلمع هكا، تلمع في الوسط. Voilà. وزوز en deux parties، مقسوم en deux parties، ça donne en plus هذيا اش عملت؟ عطات اللي l'effet الكرهبة ولات اعرض. Donc elle est plus sportive dans un sens. واطية اكثر، كان فقاعة اكثر، معناها plus crampée على ال partie التيلانيه نتاعها. هو ديما الضوات كي يردوهم بالعرض برشا هكايا وال dessin نتاعهم الاحمر كله على الطول، ça donne l'aspect هذاك نتاع اللي هي اللوطه هابطه، و ça donne هوني. انا نحط لكم petit lien فيه l'essai القديم تاع ال i20. عندك حاجة اخرى تويكا باش نحكيو عليها، هي ال bouclier اللوطاني كيفاش ولا justement، كمل لنا. هنا خاطر زاد ثم عندها une version اللي هي la version active، احنا ما تجيناش، اما هي une version كيما 4 x 4 شوية. Voilà، elle est un peu كايني baroud، فهمت، بكل l'aspect اللي هي تنجم تتعدى، و surtout les baguettes latéraux هذوكم يزيدوا يكبروا هكا شوية وتولي معناها عندك l'aspect هذاك. اما sinon elle garde le même style في les dimensions، نفس الشيء، on est pas loin. معناها كيما اسمع، هي حاجة بالنسبة لليونداي و les Coréens بصفة عامة اللي هما contrairement aux japonaises، ils ont augmenté en termes de طول ولاو كيما les réalisations européennes، معناها تبعوا plutôt la tendance européenne في الكبر que les Japonais، رغم اللي هو من الاول بكل كانوا يتبعوا برشا في les Japonais على ال fiabilité وعلى حكايات اخرين، فهمت. Donc هنا مشات الحكاية اخرى. Sinon le style كله شنو هو جو؟ والله ال style كله انا يعجبني. بقى احنا قلنا déjà في l'essai القديم، حكينا كيفاش اللي هي la plus germanique ولا la plus germanisée des Hyundai، و elle le confirme معناتها تويكا. Bon، توا هنا entre-temps احنا جربناه en 2016، entre-temps تزاد للعائلة entre autres سانتا في nouveau modèle. نرجعوا للقدام شوية. نرجعوا للقدام شوية باش نكملوا نشوفوا en trois quarts avant. Donc هنا تزيد العائلة سانتا في توكسون تعاود تبدل. برشا برشا موديلات اللي هما خلطوا في ال niveau في الجو هذا. فرد وقت زاد ولات ثم اليونداي كونا اللي هي reprend شوية هكا ال face نتاعها تقريبا هو بيدو. كونا elle est plus double étage، deux niveaux في ال design. بعد عندك في d'autres versions، في ال version européenne يشعلوا. oui، احنا حقيقة حبينا كانوا ولاو تو في ال restylage ولا يشعلوا، mais ça خاطر احنا الكراب اللي يجيونا، خاطر يجيونا من l'Inde. Donc هذاك علاش حتى ال motorisation تو بعد نحكيو عليها، elle est spécifique نوعا ما لل marché وكل. Donc نمشيو من بعد نشوفوا l'intérieur. oui، اما juste une petite parenthèse، انت قلت لنا، حكيت لنا على l'Inde شويه. bon، هنا باقي les spécifications راهو Inde راهو مش معناها حاجة خايبه. لا لا، مش حاجة خايبه. معناها نراو الحكاية d'une manière معناها plus constructive. حاجة ثانية انا حبيت نحكي عليها قبل ما نكملوا من l'extérieur، كيفاش عملوا les antibrouillards flottants هذوك في الهواء، تحسهم عملوا لهم كل insert بالعاني باش ولاو كانهم يعوموا في الهواء direct هكاك. هذاك اللي حكيته هنا على الفازة هذيا، كيفاش الاكحل اللي يتعدى هنا تحت هذا الكل باش يرد القد معناها اللوطاني كله اللي هو بين هواء وفضاء. معاه باهي ال composition quand même، bon، un peu compliqué شوية à la limite، خاطر هنا عندك partie lisse، partie nid d'abeille، و partie كل جديد nid d'abeille جديد هذاك نتاعهم كل diamant ولا كيفاش. ما من بعد c'est pas mal، c'est pas mal. فهمت، بلاصة البلاكه elle est bien intégrée زاد honnêtement، فهمت، معناتها تحسها va pas dénaturer ال design وكل. لا، globalement ولات في ال famille، معناها ال famille كلها تو ولات نوعا ما uniforme، surtout توا في تونس ثم الكريتا restylée، معناها نلقاو رواحنا في كلهم تقريبا عندهم ولاو نفس l'identité. قبل كانوا كل واحدة عندها نوعا ما كان l'identité نتاعها. توا l'uniformisation تاع هال calandre هذيا باش تخلي انه تولي عندك identité visuelle معناها بالنسبة للكراهب الكل. هما الكل ils ont migré vers الحكاية هذيك. Oui. En tout cas. هيا نتقابلوا في l'intérieur. OK، allez، à plus، bye bye. Bye.